السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مروان كوبرا نوار معكم كالعاده. خوتي، طحت في واحد la vidéo تاع واحد الموسطاشة تعاير في les Algériens. خفيف ظريف، درت لكم هاد la vidéo، ما نقلقكمش كاع. دوك نوريكم، ما نعرفش اسمها، قال لي واحد سيدو كتب لي واسمها منى، بالك منى، والله اعلم. دوك نوريكم la vidéo، نتوما تعرفوها. على كل هاي جوز في التلفزيون، نوريكم l'extrait اللي قالتو، اللي هضراتو على les Algériens، على وليدات بلادها، ومن بعد نعاودو نوليو نهضروا شوية عليها. OK خوتي، à tout de suite. هاي ليك. انت عندك des bras تاع بلودو، انت عندك des bras تاع maçon، mademoiselle. انت كانوا يشوفوا فيك الغاشي. قالت لك كي شافوني انا وصاحبتها اميره في العاشور، الناس كاع تخلعوا، كاع يشوفوا فيها. قال لك pourtant كانت لابسه un petit jean، un petit haut. تهضر معكم en français باش تبين لكم بلي هي حاجة كبيره، نتوما ما كان كاع والو. 45 مليون جزائري، نتوما كاع zéro، غير هي اللي حاجة كبيره. لابسه un petit jean، un petit haut، et elle a les bras doux et vous avez la dalle. قالت لكم 200 بالشر. نتوما يا ايها الشعب الجزائري، كي تشوفوا مدام انتم تتخلعوا 200 بالشر، وهي ما على بالهاش علاش كانوا مخلوعين، دراري صغار وكبار وعجايز. قالت لك كاع تخلعوا كي شافوها. انا كي شفتك مادموزيل تخلعت. انتيا تخلعي، تخوفي يا لطيف. déjà شيطانه باينه، شيطانه في عينيك باينه، شيطانه باينه، تباني ارهابي مديكيزي داير ماكياج. قالت لك كاع يشوفوا في les bras ديالي، bras ديالك تاع maçon باينه، تاع برويطه انتيا. على كل حال خوتي، ما تقيموهمش، هادو ما عندهمش niveau، ما عندهم aucun niveau. خوتي، هادو ما دخلوا الاذاعه، دخلوكم عارفين كيفاش دخلوا. دوك نحكي لكم هاد الحكايه، غير كيما واحد الطفلة كونتاكتاتني في الفيسبوك مسكينه، قالت لي خويا العزيز، معليش نهضر معاك مروان وكذا، ويعجبوني les vidéos ديالك et cetera. ça m'a fait plaisir خاوتي، نكذب عليكم، حاجة تفرح كما يقولوا. قلت لها تفضلي اختي العزيزه. قالت لي نعيط لك؟ قلت لها عيطي لي. قالت لي، بدات تشكي لي، قالت لي انا طفله قاريه، voilà، خلصت عليا mal، كملت قرايتي. قالت لي غير كيما رحت نقرا في فوسمو في سوناتراك، راح تخدم partout، حط ال dossier في السوناتراك تاع خدمه، سمحوا لي، حط ال dossier. السيد قال لها واش درنا؟ قالت له كيفاش هذا واش درنا؟ قال لها واش درنا؟ قال لها كي حبت تدخلي تخدمي واش درنا؟ قالت له مسكينه راحت وخلات هكذاك ال dossier، سمحت في ال dossier وسمحت في الخدمه، اللي قاعدة في الدار مسكينه متلقى عندها ثلاث دراري. هام ليك نسا les rideaux، هام ليك بنات فاميليا اللي لازم تعاونوهم خوتي وتوقفوا معاهم. هاد الموسطاشات نتوما راكم تحلبوا في واحد الموسطاشات اللي في الحق ما تهضروش même pas معاهم في الفيسبوك. راك حنا عندنا الكوافا، الكوافا الشبارقه هما اللي مطلعوا هاد النساء هادوما باش يولوا يعايروا فينا. اليوم قال لك تشوفوا فينا تريقو. انا نريق على وحده كيما هادي، نتقي عليك. الا كي تسمعي في الفيديو ديالي، انا كنشوفك نتقيا لك في وجهك. تعيفي، معمره روحك ماكياج، فايحه، دايرة les faux cils، فايحه. انت ما كان والو، انت باباك حركي، باباك حركي، وانت دايرة في راسك tellement عندك ال complexe d'infériorité، راكي حابة تردي روحك تهضري français باش الناس تقيمك، باش تباني cultivée، تباني مثقفه. وانا pour moi العباد اللي يهضروا français كيما انتيا، او يهضر معك واحد من الغربة عنده 20 سنة في باري، نقول لك برك بلي كي تباني بهلوله وعندك l'accent تاع وحده كافيه، غير كيما جات هذوك اللي يصدموا البارح لفرنسا ويحبوا يدوروها français، عندك ال même accent كيما هما. راكي تبهدلي في روحك، والناس كاع راهم يضحكوا عليك في الانترنت، والناس كاع تكرهك، وانت على بالك علاش يكرهوك الناس، parce que قلبك كحل، باينة باينة يا مسودة السعد، parce que ما رباوكش والديك مليح. تحيا بنات فاميليا. اللي راكي تقولي للنساء لبسوا petit jean، un petit haut، راكي تحرشي في الموسطاشات اللي كيفك، اللي ما يسواوش كيفك. وعلى بالنا كيفاش دخلتوا تخدموا، ها كيفاش دخلتوا الاذاعة وكذا، على بالنا. ما رانيش كيما نقولوا نظلم فيك، على بالي كيفاش تدخلوا تخدموا كاع ما راكم نصكم كاع في الجزائر راهم يجيبوا لنا الدواسه. راكم تخدموا ما كان لا ديبلوم لا والو، تجوزي تحت البيرو باش تولي تخدمي، ومازال كي الان تجوزي تحت البيرو يا الفايحه يا الموسطاشه. لقيتي شكون يحلبك، لقيتو الكوافا. الله غالب، الكوافا هما اللي داروا لنا مشكل في الجزائر. انا نقول لك برك زوج كلمات: vive بنات فاميليا، ومازال كاين بنات فاميليا والحمد لله يا ربي. والمشكل هذوك بنات فاميليا هما اللي ما مش يخدموا، وهما اللي قاريين، وهما اللي ما همش يتزوجوا اليوم، والفايحات اللي كيما انتيا هما اللي راهم يتزوجوا وهما اللي راهم يخدموا. الشعب الجزائري كاع راه عارف هذا الشيء. هكذا. لو كان عندك خوك ولا عندك باباك راجل، ما يخليكش تهضري هكذا مع الشعب وما يخليكش تخدمي في الاذاعة وهذيك اللبسه وهذاك الماكياج، تبهدلي، راكي تبهدلي في la famille ديالك. هذا وين عرفتك، ما كنتش كاع نعرفك انا، حتى واحد قال لي هذه تجوز في التلفزيون، قال لي تهضر في la télé. هادو ما فوقرت على la télé، على بالي قلت لك راهم يدخلوا la télé بلا ما نديسيني لك. على كل حال، روحي استري روحك، راكي تبهدلي. وتحيا ولاد البلاد و vive les hommes و vive بنات فاميليا. حنا الخمجات اللي كيف كنتي تهضري على القصاص في la fin تاع la vidéo، هضرت على القصاص، قالت لك لو كان يديروا القصاص يقتلوكم كاع. لو كان نديروا القصاص نبداو فيك انتيا. تشبهي الوليد حومتي بوعلام ال violeur، راهو في الحبس دوكا، تشبهي له. ولا كون نحيك الماكياج تشبهي له. راكي حاسبه روحك حاجة كبيرة parce que لقيتي شكون يقيمك، عندك ال complexe d'infériorité، ودوكا كيحلبوك شوية راكي تشوفي في روحك supérieure. Supérieure à qui؟ تدوري في العاشور مع صاحبتك اميره avec un petit o. يا خي طلابه، يا خي فايحه moustache، راح يدوش يمشي. تفو، حاشا لام يشوفوا في la vidéo، حاشا لام يسمعوا. السلام عليكم خوتي، مروان كوبرا نوار، à la prochaine ان شاء الله. محاربة الموستاشات و les moustaches sans pitié، sans arrêt، ما كاش marche arrière خوتي. السلام عليكم.